في قلب القرن الرابع عشر قبل الميلاد، كانت الإمبراطورية المصرية تقف على قمة العالم، قوة عسكرية هائلة وثراء فاحشا يمتد من ضفاف النيل حتى عمق الشام، ونظاما دينيا صارما يتحكم في كل أنفاس البشر تحت عباءة كهنة آمون النافذين في طيبة. لكن في الغرف المظلمة للقصر الملكي كان هناك بركان خامد يوشك أن ينفجر ليزلزل أركان أقدم حضارة عرفها الإنسان. صبي صغير عرف في البداية باسم أمنحتب الرابع، لم يكن من المفترض له أن يحكم، ولم تكن ملامحه أو أفكاره تشبه أيا من الملوك العظام الذين سبقوه. كان يبدو غريبا هادئا ومنعزلا، يحمل في عقله فكرة دينية ثورية وصادمة ستتحول لاحقا إلى هوس عقائدي يدمر إرث أجداده. كان يراقب القوة الطاغية لكهنة آمون الذين يتقاسمون السلطة والثروة مع العرش، ويتحكمون في مصائر الملوك والعباد على حد سواء. وبدأ يشعر بوطأة هذا الصراع الصامت. لم يكن الأمر مجرد خلاف حول الطقوس، بل كان صراعا وجوديا على من يملك الروح المصرية. هل هو الملك الإله أم الكهنة الذين يتحدثون باسم الآلهة؟ وبينما كان والده الملك أمنحتب الثالث يصارع المرض والشيخوخة في قصر الملقطة مستسلما للأوجاع التي نهشت جسده وأسنانه، كان الأمير الشاب يستعد لاتخاذ خطوة لم يجرؤ ملك مصري قبله على التفكير فيها. كانت المؤشرات كلها تدل على أن رحيل الملك العجوز لن يكون مجرد انتقال دائم للسلطة، بل سيكون بداية لعاصفة كبرى تعيد تشكيل وجه الشرق الأدنى بأكمله. وحين لفظ أمنحتب الثالث آخر أنفاسه في حدود عام 1351 قبل الميلاد، صعد الشاب الغامض إلى العرش لتبدأ أخطر مغامرة سياسية ودينية في التاريخ القديم، مغامرة لن تتوقف عند تغيير الأسماء أو تقديم القرابين، بل ستصل إلى حد إعلان الحرب على الآلهة القديمة نفسها وبناء عالم جديد بالكامل على أنقاض العاصمة المقدسة، دون أن يدرك أن قراراته هذه ستدفعه نحو حافة الهاوية. لم تكن نشأة هذا الأمير الشاب داخل البلاط الفرعوني اعتيادية بأي حال من الأحوال، فقد أبصر النور في ستينيات القرن الرابع عشر قبل الميلاد، في وقت كانت فيه طيبة تضج بالثراء الفاحش والمؤامرات السياسية الصامتة. ولد الصبي ليكون جزءاً من عائلة ملكية كبرى تحكمها التوازنات الدبلوماسية المعقدة ونظام تعدد الزوجات، حيث تميزت والدته الملكة تي بمكانة فريدة وصارمة بصفتها الزوجة الملكية العظمى لأمنحتب الثالث. لم يكن مقدرا لهذا الأمير الصغير أن يجلس على عرش البلاد يوما، فقد عاش طفولته بالكامل في ظل شقيقه الأكبر والوارث الشرعي المعين الأمير تحتمس، وتم إعداده وتدريبه عسكريا ودينيا ليكون الفرعون القادم، وشغل بالفعل منصب الكاهن الأكبر للإله بتاح في مدينة منفس العريقة، بينما ترك الأمير الصغير بعيدا عن صخب المسؤوليات السياسية المباشرة. تلقى الأمير الشاب تعليمه على الشمال على يد مجموعة من الحكماء والكتبة البارزين، لكن القدر تدخل فجأة وبعنف ليعيد ترتيب الأوراق ويغير مسار التاريخ، فقد غيب الموت الأمير تحتمس في ريعان شبابه، ليجد الأمير الصغير فجأة وجها لوجه مع عرش أكبر إمبراطورية في العالم القديم. ارتبط الأمير الشاب في تلك الحقبة الانتقالية بامرأة ستصبح لاحقا واحدة من أشهر النساء في التاريخ العالمي، وهي نفرتيتي، التي يعتقد أنها كانت تنتمي للسلالة الملكية وتكبره ببضع سنوات وتتمتع بنفوذ سياسي وفكري وثيق. لم يكن هذا الارتباط مجرد زواج تقليدي لتأمين الخلافة، بل كان تحالفاً فكرياً عميقاً، حيث شاركته نفرتيتي هوسه الديني المتنامي وأفكاره غير المألوفة حول الكون والآلهة وطبيعة الوجود. وعندما بدأت صحة والده الفرعون العجوز تتدهور بشكل حاد، أشرك الأمير الشاب في إدارة الحكم كحاكم مساعد خلال سنواته الأخيرة،
وهي الفترة الحرجة التي عاين فيها الأمير عن قرب الفساد المتغلغل في معابد طيبة والسيطرة المطلقة لكهنة آمون على مقتدرات الدولة واقتصادها، مما ولد لديه رغبة عارمة في التمرد والانتقام، وهي رغبة بدأت تظهر ملامحها الأولى فور انفراده التام بالسلطة، ليصدم الجميع بأولى خطواته لكسر التقاليد. في السنوات الأولى من حكمه المنفرد، والتي عرفت تاريخياً بسنوات الكرنك، تعمد الملك الشاب التظاهر بالالتزام بالتقاليد السياسية والدينية المتوارثة تجنباً للمواجهة المبكرة، فاستمر في تقديم القرابين والولاء لآلهة مصر المتعددة، وأشرف بنفسه على إكمال المشاريع المعمارية الضخمة التي بدأها والده الراحل. شمل ذلك العمل على الموقع الجنائزي العملاق في منطقة كوم الحيتان، بالإضافة إلى رفع تمثالي ممنون الشهيرين اللذين يبلغ ارتفاعهما 60 قدما، ليطل بهيبة على الضفة الغربية لنهر النيل ويبهر المسافرين والمبحرين في النهر. لكن خلف هذا القناع التقليدي الهادئ، كان الملك الشاب يخطط لثورة كبرى تقتلع النظام القديم من جذوره وتنهي سيطرة الكهنة المتنفذين في طيبة. بدأت ملامح التمرد تظهر بشكل غريب ومفاجئ في العام الثاني أو الثالث لحكمه، عندما دعا فجأة إلى إقامة عيد السد، وهو الاحتفال الملكي واليوبيل العظيم الذي لا يقام في العادة إلا بعد مرور 30 عاماً على جلوس الفرعون على العرش، لإثبات شرعيته وتجديد قوته أمام الشعب. كانت هذه الخطوة بمثابة الصدمة الأولى لبلاط طيبة ولرجال الدين، فالحاكم الجديد المستشعر لضعف موقفه الشرعي كابن أصغر لم يكن مستعداً للانتظار 3 عقود لإثبات جدارته بالعرش. ولم يقتصر الأمر على التوقيت الغريب للاحتفال، بل امتد إلى طبيعته الفلسفية، حيث بدأت تظهر في الأفق مقاصير ومساحات دينية مكرسة لإله غير تقليدي بالمرة، إله لم يكن يمثل بصورة بشرية أو حيوانية كسائر الآلهة المصرية القديمة، بل كان يرمز إليه بقرص الشمس الفيزيائي الواضح والمعروف باسم آتون. كان آتون حتى ذلك الوقت معبوداً ثانوياً وصغيراً وقليل الأهمية في الميثولوجيا المصرية، لكن الملك الشاب رأى في هذا المفهوم الشمسي النقي الأداة المثالية لضرب سلطة الكهنة المتعاظمة وتقويض مركزهم الديني والمالي في طيبة. وبحلول عام 1346 قبل الميلاد، وصل الصراع المكتوم بين القصر الملكي والمعبد إلى نقطة الانفجار واللا عودة، معلناً الديانة الجديدة التي ألغت قرونا من المعتقدات المقدسة، ومطلقاً عاصفة فكرية لم يكن أحد يتوقع مداها أو نتائجها الصادمة على استقرار البلاد. تمثلت نقطة التحول الكبرى والصادمة عندما أصدر الفرعون مرسوماً ملكياً يقضي بإلغاء النظام الديني التعددي القديم بالكامل وفرض عبادة آتون كديانة رسمية ووحيدة ومطلقة للدولة، مجرداً العبادة الشمسية من كل العناصر الأسطورية المعقدة، لتصبح علاقة مباشرة وحتمية بين العابد وقرص الشمس دون أي حاجة لوساطة الكهنة أو طقوسهم السرية في الغرف المظلمة. ولم يتوقف الأمر عند هذه الثورة العقائدية، حيث تخلى تماماً عن اسمه القديم أمنحتب الذي يعني آمون راض، واتخذ لنفسه اسم أخناتون أي النافع لآتون أو المخلص له، ليعلن للعالم قطيعته النهائية مع عهد والده وإرث أجداده الفراعنة العظام. هذا التحول الراديكالي لم يكن مجرد تغيير في العقيدة الشخصية للملك، بل كان انقلاباً سياسياً واقتصادياً شاملاً استهدف تجفيف منابع الثروة الطائلة والأراضي الشاسعة التي كانت تتدفق بانتظام إلى معابد آمون،
وتوجيه هذه الموارد المالية مباشرة إلى خزينة القصر الملكي لتعزيز سلطة العرش. وأمام الرفض الصامت والمقاومة الشرسة من مجتمع طيبة المحافظ وكهنتها الغاضبين الذين شعروا بتهديد وجودي لامتيازاتهم التاريخية، أدرك أخناتون أن البقاء في العاصمة القديمة أصبح مستحيلاً، وأن أفكاره الجديدة لن تثمر في بيئة ملوثة بالتقاليد الموروثة. وفي قرار دراماتيكي ومفاجئ أمر بهجر طيبة بالكامل، وأصدر تعليماته ببناء عاصمة جديدة من الصفر في بقعة معزولة ونظيفة تماماً على الضفة الشرقية لنهر النيل، تبعد 100 كيلومتر إلى الشمال، وهي المنطقة التي تعرف اليوم باسم العمارنة. أطلق أخناتون على عاصمته الجديدة اسم أخت آتون، أي أفق آتون، واختار موقعها شخصياً لأن الشمس تشرق فيه بين تلتين بوضوح باهر كقرص كامل لا تشوبه شائبة. سخر الملك عشرات الآلاف من العمال والبنائين والمجندين، وحشد موارد الدولة الاقتصادية بالكامل لإتمام هذا المشروع العمراني الضخم في وقت قياسي. وبحلول عام 1341 قبل الميلاد كانت المدينة الجديدة قد نهضت من العدم بطول 13 كيلومترا لتضم القصور الملكية الفخمة والمعابد المفتوحة تماما للسماء لتستقبل أشعة آتون مباشرة دون جدران عالية تحجب الضوء. ومع انتقال البلاط إلى هذه العاصمة المعزولة، عزل أخناتون نفسه ونخبته عن واقع الشعب، متجاهلا الغليان المكتوم الذي بدأ يطبخ على نار هادئة. وصلت الأحداث إلى ذروتها القصوى داخل أسوار العاصمة الجديدة، حيث ظهر أسلوب فني وثقافي مغاير تماماً لكل ما عرفته الفنون المصرية القديمة على مر القرون، وهو ما يعرف اليوم بأسلوب العمارنة الفني المتميز. وبدأوا في تصوير إخناتون وعائلته بأسلوب واقعي غريب يميل إلى الملامح الأنثوية والوجوه النحيلة الطويلة والبطون الممتلئة والأطراف الممشوقة، مع التركيز على لقطات بالغة الحميمية تجمع الملك بزوجته نفرتيتي وبناته السبع، وهو أمر كان يعد من أكبر المحرمات في الفن الملكي الصارم سابقاً. وفي هذه الأثناء تحول إخناتون من الدعوة السلمية لدينه الجديد إلى مرحلة هجومية وشرسة أظهرت نزعته العقائدية المتطرفة، فأرسل فرقاً من الموظفين والجنود إلى جميع أنحاء مصر لتشويه وكشط أسماء الآلهة القديمة، وتحديداً الإله آمون، من فوق جدران المعابد والمسلات وحتى المقابر الشخصية للمواطنين. وأغلقت المعابد التقليدية وصودرت أراضيها بقرار ملكي، مما خلف حالة من الرعب والفقر والاضطراب الاجتماعي والاقتصادي في وادي النيل. وبينما كان الفرعون مستغرقاً في كتابة وتلاوة أناشيده لقرص الشمس وواثقاً من انتصاره الديني المطلق، كانت حدود الإمبراطورية الخارجية تشتعل وتتعرض لتهديدات عسكرية غير مسبوقة من القوى الإقليمية الناهضة. كشفت رسائل العمارنة الطينية المكتوبة بالخط المسماري، والتي عثر عليها المزارعون بالصدفة لاحقاً، عن واقع سياسي مرير. فالإمبراطورية الحثية في الشمال بدأت تشن غارات مدمرة على المناطق الحدودية في سوريا ولبنان وتلتهم الممالك التابعة لمصر، في حين كان الحكام المحليون في بلاد الشام يرسلون رسائل استغاثة متكررة ومفجعة للفرعون يخاطبونه فيها بلقب الشمس سيدي، محاولين استغلال عقيدته الجديدة لاستدرار عطفه وإنقاذهم، دون أن يتلقوا منه أي ردود حاسمة أو إمدادات عسكرية كافية، بسبب انشغاله التام بثورته الداخلية والطقوس اليومية لعاصمته البكر، حتى وقعت الكارثة الكبرى التي بددت هذا الوهم الديني بصورة صادمة ومفاجئة. في العام 12 من حكم أخناتون، أقام مهرجاناً كبيراً واستثنائياً في العمارنة لاستقبال الوفود الأجنبية والملوك التابعين الذين جاءوا من شتى بقاع الأرض لتقديم الولاء والجزية. لكن هذا التجمع البشري الضخم
حمل معه لعنة قاتلة دمرت حياة العائلة الملكية وأنهت أحلام الفرعون إلى الأبد. تفشى وباء فتاك وسريع الانتشار يعتقد أنه الطاعون في أنحاء العاصمة والبلاد، ليتسلل خلف الأسوار المنيعة للقصر الملكي ويحصد أرواح 3 من بنات أخناتون ونفرتيتي المقربات. غرق القصر الملكي في حالة من الحداد الدائم والانهيار النفسي، وبدأت ملامح التفكك تظهر على النظام الحاكم، حيث اختفت الملكة نفرتيتي فجأة وبشكل غامض من المشهد التاريخي في تلك الحقبة لأسباب لا تزال تثير حيرة الباحثين. ولم يمض وقت طويل حتى لحق الفرعون نفسه ببناته، حيث توفي أخناتون في منتصف الثلاثينيات القرن ال14 قبل الميلاد وهو في ذروة شبابه، تاركا خلفه بلدا ممزقا اجتماعيا وعلى شفا حرب أهلية مدمرة، واقتصادا متهالكا بسبب مصادرة أراضي المعابد، وجيشا ناقما على السياسات الدبلوماسية والعسكرية المهملة. دفن الملك في المقبرة الملكية المتطورة التي شيدها في واد معتزل بالعمارنة، لكن جسده لم يهنأ بالراحة طويلا في مضجعه الأخير، وبوفاته انفجر الغضب المكتوم سنوات في وجه وريثه الصبي الصغير توت عنخ آتون. وتحت ضغط جنرالات الجيش الأقوياء مثل حور محب، أجبر الملك الصبي على اتخاذ قرارات تراجعية حاسمة لإنقاذ العرش، فغير اسمه إلى توت عنخ آمون، وأعلن العودة الرسمية والكاملة للديانة التعددية القديمة، وأمر بهجر العاصمة العمارنة ليعيد مقر الحكم إلى طيبة ومنفس، لتتحول العاصمة المهجورة إلى مدينة أشباح، وتبدأ حملة انتقامية مرعبة لمحو إرث الملك المارق. تعرضت العمارنة لعاصفة من التدمير والاضطهاد المنظم لم يشهد التاريخ المصري مثيلا لها على مر العصور، ففككت معابد آتون الكبرى بالكامل، ونسفت القصور الملكية الفخمة، واستخدمت أحجارها كبنية تحتية مكسورة لتشييد مشاريع جديدة لفراعنة الأسرة 19 الذين أرادوا تمهيد الأرض لنسيان هذه الحقبة المظلمة من تاريخ مصر. كشطت أسماء إخناتون ونفرتيتي بعناية فائقة من جميع السجلات الرسمية وقوائم الملوك المعتمدة، وحطمت تماثيلهم وشوهت ملامحهم الحجرية بضربات الأزاميل القاسية لمنع وصول أسمائهم وصورهما إلى العالم الآخر وفق المعتقدات المصرية القديمة الصارمة، حتى خيل لخلفائه العسكريين أنهم نجحوا تماما في محو ذكره من الذاكرة الإنسانية إلى الأبد، وظلت العمارنة مهجورة ومنسية لآلاف السنين تحت رمال الصحراء القاحلة. لكن التاريخ كان يخبئ مفاجأة مذهلة وقلب الطاولة على الجميع، فعملية الطمر والتدمير السريعة والكاملة ساهمت بشكل غير مقصود في حفظ بقايا المدينة وتفاصيلها الجدارية الدقيقة تحت الرمال الكثيفة، بعيداً عن أيدي اللصوص وعوامل التعرية، لتبدأ بالظهور مجدداً في القرن ال18 وال19 مع وصول البعثات الأثرية الأوروبية واكتشاف رسائل العمارنة والتمثال النصفي الساحر لنفرتيتي، ليعود إخناتون بقوة إلى واجهة الاهتمام العالمي كواحد من أكثر الشخصيات إثارة للجدل والدراسة في التاريخ الإنساني بأكمله. ورغم تلاشي ثورته الدينية فور وفاته وعودة كهنة آمون لسلطتهم الفاشية، إلا أن أفكاره مثلت إرهاصا مبكرا ومستقبليا للتحول الفكري الكبير الذي شهده العالم القديم في القرون اللاحقة، حيث ظهرت الديانات التوحيدية الكبرى والمونولاترية لتهيمن على الشرق الأوسط والعالم، مما جعل بعض الفلاسفة والمؤرخين يرون في هذا الفرعون الغريب مصلحا سبق عصره بآلاف السنين وتنبأ بالمسار العقائدي للبشرية. ويبقى السؤال معلقا ومثيرا للفضول بين ثنايا التاريخ والرمال الأثرية المتبقية من مقبرته الغامضة في وادي الملوك. هل كان إخناتون مجرد حاكم مختل وفاشل سياسيا قاد بلاده نحو حافة الدمار والهاوية بسبب أوهامه الشخصية المتطرفة، أم أنه كان صاحب رؤية عبقرية ومستبصر صاغ أول محاولة لتصحيح الوعي الديني البشري قبل أن يسحقه واقع زمانه الصارم؟